غبرت عليكم غبرة طويلة، ولكن جيت وما جيتش بيدي خويين. جبت لكم اخر موضة في غبرت السوق، عليكم داير غبرة طويلة ال tendance هاد ولكن العام. جيت وما جيتش اللي داير بيدي ال tendance خويين. جبت لكم اخر موضة والسلعة هذا مباشرة من ما المعمل. كاين في كما السوق. كتشوفوا السلعة اللي كما داير كتوصلوا ال tendance. بها وراه توصل جميع المدن. ونخلي لكم النمرة ديالي في اسفل الشاشة، اللي بغى شي حاجة يتواصل معي. الثوب راه ديال كربروزه، راه ماشي داك الثوب العادي، راه احسن ثوب وسميتو، وراه فيه الكبار وفيه الصغار من العامين حتى 14 سنة، وفيه من الكبار راه standard. والمهم راه احسن موديل، راه داير tendance هاد العام، والسلعه راه مباشرة من المعمل، راه ما كنكذبش عليكم ما كنافقكمش، راه مباشرة من المعمل. مباشرة من داخل المعمل جبنا لكم موديلات les tendances ديال هاد السنة، موديلات ديال القفيطنات من نمر في الكمام، فيه الكبير والصغير. بالنسبة للكبير فيه les tailles من العامين 14 سنة واقل عدد 14 بياسة، والكبير كيجيو فيه الطايات standard واقل عدد 10 البياسات. توصلك سلعتك عاد خلص. بالنسبة للموديل كيجي هكا فيها الطريزه، طريزه خدمة اللهم بارك، قيطان زائد finition، قلب سلعتك عاد خلص، ما كاينش مشكل. والنمر في الكمام. voilà. بالنسبة للصغير حتى هو نفس الطرزه، كيجي نفس الموديل الكبير والصغير. مباشرة من داخل المعمل جبنا لكم موديلات les tendances ديال هاد السنة، موديلات ديال القفيطنات من نمر في الكمام، فيه الكبير والصغير. بالنسبة للكبير فيه les tailles من العامين 14 سنة واقل عدد 14 بياسة، والكبير كيجيو فيه الطايات standard واقل عدد 10 البياسات. توصلك سلعتك عاد خلص. بالنسبة للموديل كيجي هكا فيها الطريزه، طريزه خدمة اللهم بارك، قيطان زائد finition، قلب سلعتك عاد خلص، ما كاينش مشكل. والنمر في الكمام. voilà. بالنسبة للصغير حتى هو نفس الطرزه، كيجي نفس الموديل الكبير والصغير.